بكيت بكيت حتى انتهت الدموع، صليت حتى ذابت الشموع، ركعت حتى ملني الركوع، سألت عن محمد فيك وعن يسوع. يا قدس يا مدينة تفوح أنبياء، يا قدس يا مدينة تفوح أنبياء، يا أقصر الدروب بين الأرض والسماء. يا قدس يا منارة الشرائع، يا طفلة جميلة محروقة الأصابع، حزينة عيناك يا مدينة البتول، يا واحة ظليلة مر بها الرسول، حزينة حجارة الشوارع، حزينة مآذن الجوامع. يا قدس يا مدينة تلتف بالسواد، من يقرع الأجراس في كنيسة القيامة صبيحة الأحد، من يحمل الألعاب للأولاد في ليلة الميلاد. يا قدس يا مدينة الأحزان، يا دمعة كبيرة تجول في الأجفان، من يوقف العدوان عليك يا لؤلؤة الأديان، من يغسل الدماء عن حجارة الجدران، من ينقذ الإنجيل، من ينقذ القرآن، من ينقذ الإنجيل، من ينقذ القرآن، من ينقذ المسيح ممن قتلوا المسيح، من ينقذ الإنسان. يا قدس يا مدينتي، يا قدس يا حبيبتي، غدا سيزهر الليمون، وتفرح السنابل الخضراء والغصون، وتضحك العيون، وترجع الحمائم المهاجرة إلى السقوف الطاهرة، ويرجع الأطفال يلعبون، ويلتقي الآباء والبنون على رباك الزاهرة. يا بلدي يا بلد السلام والزيتون. اللهم إنا نستودعك أهلنا وأحبابنا في فلسطين الحبيبة، تلك الديار المقدسة التي باركت بها وما حولها، أن تحفظها من كل سوء وشر. اللهم قد ضاقت بهم الأرض بما رحبت، يا رب كن لهم العوض والنصر. اللهم إنا لا نملك لفلسطين إلا الدعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء، ولا تخيب لنا رجاء، وأنت أرحم الراحمين. يا رب إنا نستودعك كل فلسطين، اللهم كن لهم عونا. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. كل اللي بيسمعني دلوقتي من فضلك أمن على الدعاء عشان ربنا سبحانه وتعالى يستجيب. اللهم آمين يا رب العالمين.